في كلمتين وباش ما نطولش عليكم، نحبكم تعرفوا حاجة برك، وخاصة كلامي وموجه لإخواني وأخواتي في الله من الشمال الغربي واليساريين وجماعة سليانة وبوزيد والقصرين والحمامات ونابل وقرمباليا وبنزرت وبنقردان. نحبكم تعرفوا في كلمتين أنه اللي يقلقهم، أنه اللي يقلق البلدية والسواحلية لأني واحد منهم، مش الفساد ولا التبذير ولا 10 ملايين قاروص متاع القرش المزوقي. نحبكم تعرفوا ال10 ملايين قاروص اللي يقولوا ياكل فيهم الدكتور في شهر هي متاع 10 شهور، أما مش هذا حديثنا. نحبكم تعرفوا ال10 ملايين اللي يحلوا فامهم ويحبوا يوريوكم أن المرزوقي يبذر في الفلوس، ال10 ملايين برك يحل بهم واحد كلب من نداء تونس دبوسة شراب في ساعة عندنا نحن في البورة بورة في سوسة. اللي قلقهم أنه يكون على رأس الدولة التونسية، أنه باش ما يكونش على رأس الدولة التونسية رجل أسمر منكم ممتونة لقبه لا ينتمي لمجموعة ضيقة من الألقاب البلدية والسواحلية. هذه يلزمكم حقيقة تعرفوها، راهم يخدموا بيكم، راهم يخدموا بيكم، رانا نحن السواحلية نخدموا بيكم، راني نحبكم، راني نموت عليكم، راني تكلمت من أجلكم، راني عندي الجنسية البريطانية، راني شهريتي 20 مليون، تكلمت عليك انت يا مزمر، تكلمت عليك يا ذليل يا حقير يا اللي يخدموا بيك. وهذاك علاش انا ساحلي وحر، هذاك علاش انا ساحلي حر ونحب رقيبة حتى النخاع، باش نعطي صوتي للدكتور محمد منصف المرزوقي. سأصوت للمرزوقي لأنه أسمر البشرة ويشبهنا ونشبهوه. أعطي صوتك للي يشبهنا ونشبهوك، أعطي صوتك للطبقة التي تنتمي إليها باش نطبق، باش لتطبيع الدولة مع كل مواطنيها، باش ما تبقاش حكرا ومغنما لعصابة الكلاب، العصابة الفاشية، سيادية فاسدة. 80% من الشعب التونسي يخدم خماسة وعبيد عن جد بوهم الكلب. باش نصوت للمرزوقي باش ما يطلع لي شي واحد خارج من القبر بكفالة يقول تونس فيها 3 شهداء والباقي بوف بوف بوف، وبعدك يطلع لي سي محسن مرزوق يغطي عليه، يغطينا في الشمس بالغربال ويقول لا لا البوف بوف كانت على حاجة أخرى، حتى ركب لي الشك. ورجعت نتفرج على الفيديو في 1000 مرة، ومن بعد تأكدت أنه سي الباجي بال على أرواح الشهداء، بال على أرواح الشهداء، بال على الكسرنية وعلى البوزيدية وعلى السليانية وعلى الباجية وعلى الكافية وعلى الجنادبية، بال على الرجال وبال على نساء الثكالة ونساء وأمهات الشهداء، وبال على الملائكة والبنوتة اللي تولدت والولايد اللي تولد ما يعرفش بوه، ما يعرفش بوه شكون قتله، باش يطلع واحد كلب يقول لي القناطة إشاعة. تكلمت عليكم يا مزمر، تكلمت عليك يا راجل، تكلمت عليك يا اللي يخدموا بيك، يا اللي تلقاك نهار عيد اسلام واقف قدام جزار تقول له اعطيني رطل ونص الحم والاخر يضرب في سلته وياخذ في الواحد. تكلمت على بنات الاصول، تكلمت على الزواوليه، تكلمت على يتعدوا لها على شرفها باش يعطوها 50 متر مربع باش تكن راسها. نحبكم تفيقوا، نحبكم تفيقوا. اتكلمت باش ما يمشيش عبد الرحمن سقير البارح نبحث عند حاكم التحقيق، التهمة متاعي هي التحريض على انتخاب رئيس الجمهورية. تهمة كانوا في عهد بن علي التحريض على انتخاب بن علي الكلب، كانوا ياخذوا عليها رخصة جمرك وياخذوا عليها رخصة لواج ورخصة تاكسي وياخذوا عليها منحة مدى الحياة، يقولوا لها منحة الطحين. مش نصوت للمرزوقي باش وقت نتظلم نخرج ونعيط كيما نعيط توا في الشارع ونطلب بحقي حتى ناخذه. نحب مش نصوت للمرزوقي باش وقت ولدي وبنتي نهار اخر تحل فمها وتتخرج من الجامعة تلقى خدمتها تستنى فيها، باش ولدي ما يقعدش ملوح تحت الحيوط ولا يخرج ياكلوا البحر، باش سيادي ياكلوا لي فلوسي ويقمروا بفلوسي. اللي يحكي على هيبة الدولة وهيبة الدولة عليه بالمبادرة، ويقدم كشف طبي لحالته الصحية ويقدم كشف طبي. الحقيقة أملاكه، مش آخر عمري يجي يحكمني طاغي ما نجمش يشد بولته يحب نحطوا عليه رئيس. تحيا تونس ورحم الله الشهداء الثورة من سليان البوزيد، ورحم الله شكري بالعيد ومحمد البراهمي، وعاشت البطونة التي أنجبت الشهداء. وغدوة أنت ودبوسة الأحبار، أنت ودبوسة الأحبار يا تونسي، يا تخرج فرحان بصبعك يا تقعد طول عمرك غاطس في العار. رحم الله الشهداء مرة أخرى، رحم الله الشهداء، والله لا ترحمك يا بوف بوف، وما يقعد لكم غدوة كان البوف بوف. والسلام عليكم وتحيا تونس، تحيا تونس، تحيا تونس.